انا وحنا تنحضروا ال vernissage نتاع la photographe ليلى هنا باب الكبير مدينة الرباط، حتى الانتباه ديالي انك كنتي concentré على هذه اللوحة اللي هذا الطابلو هذا ديال ليلى. شنو قبل ما نسولك على الطابلو شنو اللي اثرك فيه، الزيارة ديالك لهذا المعرض واش جات بشكل تلقائي ولا de passage ولا؟ انا شفتها، واحد الصديق ديالي هو اللي partage في انستغرام ديالو وجيت. انا suis photographe amateur، مصور هاوي، وكيعزيز عليا نحضر les expositions، وانا ما كنصورش بزاف noir et blanc. ومنين جيت l'exposition عجبوني التصاور noir et blanc، عجبوني زعما التصاور. انا ما قليل باش كنخدم ب noir et blanc. وبالنسبة لهاد اللوحة هذه شنو اللي attira ك فيه؟ شنو اللي ثار الانتباه ديالك؟ هاد اللوحة فيها بزاف د الحوايج. كاين هي سميتها brouillard، زعما الدخان. كاين هاد الدخان هذا كيدير واحد ال contraste مع هاد السيد هذا اللي طايح le triporteur en panne. كاين هاد السيد هذا اللي جالس وما عاونوش، ما مسوقش ليه كاع، بحال ما كاينش. كاين هاد السيد هذا اللي تيكب الماء، يمكن باش هو اللي دار هاد الدخان كامل. وكاين هاد les lignes de fuite اللي كيديونا لهاد السيد هذا اللي طايح le triporteur en panne. نعم، بالنسبة لك انت هذه اللوحة من بين.